مثلث هتلر الترابي، خطة صدام حسين التي تسببت في إبادة جماعية للجيش الإيراني. منتصف العام 1982 انسحبت قوات صدام حسين من كافة الأراضي الإيرانية التي كانت قد توغلت بها، وعاد جيشا البلدان إلى حدودهما الجغرافية الرسمية، مما أعطى الإيرانيين شعورا بالحماس ونشوة النصر بعد تحرير بلادهم بالكامل. رغبة إيران في الانتقام وتحقيق نصر ملموس لصالحها دفعت بها لشن عملية عسكرية تجاه الأراضي العراقية تزامنت مع حلول شهر رمضان المبارك لعام 1402 للهجرة، وهو أصل التسمية لعملية رمضان التي اشتهرت به لاحقاً. أسبابها: ساد اعتقاد لدى الحكومة الإيرانية بأن أحد أهم العوامل التي أدت إلى انسحاب العراقيين هي تقهقر الجيش العراقي خصيصاً على الجبهة الجنوبية، مما قد يعطي أفضلية ترجيحاً للجيش الإيراني الذي يفوقه عدداً وعتاداً. ومع نجاح العملية وتوغل القوات الإيرانية في الأراضي العراقية تكون إيران قد نقلت خطوطها الدفاعية إلى خارج أراضيها، وبالتالي تأمين المدن والبلدات الحدودية من قصف المدفعية العراقية. كما أن إيران أعطت مبرراً دينياً لتلك العملية، وهو أن على إيران السيطرة على منطقة جنوب العراق ذات الأغلبية الشيعية الموالية لها، والتي ترتبط بها مذهبياً لحمايتهم بحسب الادعاء الإيراني من عمليات انتقامية قد يشنها نظام البعث العراقي ضدهم. حجة تأمين المدن الحدودية وإيواء شيعة جنوب العراق كانتا غلافاً للسبب الرئيسي الذي دفع بإيران لإعادة إشعال الجبهات، وهو صرف أنظار الشارع الإيراني عن فساد نظام الحكم وتردي الأوضاع الاقتصادية والصحية والتعليمية التي تعصف في البلاد. فما كان من الحكومة الإيرانية إلا أن واجهت الاستياء الشعبي بضرورة الصبر على المشاكل الداخلية لهول المشاكل الخارجية، وامتلأت جدران البلاد وشوارعها بشعارات تحفيزية تحض على ضرورة القتال ضد نظام البعث، حتى أن الرئيس الإيراني وقتها علي خامنائي أنهى أحد مقابلاته المتلفزة قبل انطلاق عملية رمضان بعدة أيام بعبارة الطريق إلى القدس يمر بكربلاء. أهدافها: راهنت إيران على نجاح عملية رمضان في أن تكون باكورة المواجهات التي تكسر شوكة القوات العراقية وانطلاق أول مرحلة في إسقاط نظام صدام حسين، وإن نجحت بكسب الجولة فإنها ستسيطر على مدينة البصرة، ثاني أكبر مدينة عراقية وأكبر تجمع للشيعة في العراق، مما سيدفع بشيع العراق لخلق فوضى عارمة في مناطقهم، الأمر الذي سيسهل التوسع الإيراني على حساب الجيش العراقي في جنوب العراق. أما المرحلة الثانية المخطط لها بعد سقوط جنوب العراق بيد الغزو الإيراني كان تقديم الدعم العسكري والمادي وتأمين خطوط الإمداد والحماية للمتمردين الأكراد ضد نظام البعث في شمال العراق، وبالنتيجة محاصرة قوات صدام حسين في 4 محافظات وسط العراق هي العاصمة بغداد والديالى وصلاح الدين والأنبار من 3 جهات تحكمها القوات الإيرانية. وأما الجهة الرابعة فيغلقها الجيش السوري على الحدود السورية العراقية بقيادة حافظ الأسد الموالي لإيران. الهجوم الإيراني: حشدت إيران أكثر من 250 ألف جندي على الجبهة العراقية، وتحديداً على جبهة شرق البصرة التي كان يشغلها الفيلق العراقي الثالث، والذي اعتبرته إيران الخاصرة الأضعف في هيكلة القوات العراقية. في فجر يوم 11 من يوليو تموز من عام 1982 باشرت إيران في الهجوم باستخدام سلاح المدفعية والصواريخ، وعملت على تسديد ضربات مكثفة تجاه المواقع التي تتمركز فيها القوات العراقية، واستمر تبادل القصف المدفعي لأكثر من 48 ساعة متواصلة. وصباح 13 من يوليو بثت إيران عبر أجهزة اللاسلكية العسكرية
عبارة يا صاحب الزمان مرارا وتكرارا. كانت تلك العبارة هي إشارة انطلاق الهجوم الواسع تجاه المواقع العراقية. نحو 100 مقاتل من قوات الحرس الثوري الإيراني وقوات الباسج اندفعوا باتجاه التحصينات العراقية. رافقهم في ذلك الهجوم الفرقة 16 مدرعات وفرقتي 21 و77 مشاة. خلال الهجوم الأول استخدمت إيران قوات الباسج كفدائيين ينطلقون باتجاه حقول الألغام العراقية وتدميرها بأجسادهم لفتح ثغرات تسمح بعبور بقية القوات. وللعلم فإن قوات الباسج هي قوات غير شرعية أسسها قائد الثورة الإيرانية روح الله الخميني، تجمع في صفوفها الأطفال الأيتام والفقراء واللقطاء والمتسولين، وبدلا من تأهيلهم وإصلاح أحوالهم يتم استثمار هذه الفئة كأرقام هامشية في حروب إيران بدلا من أن يكونوا عبئا على المجتمع. فشلت الهجمة الأولى وخسرت إيران أكثر من نصف القوة التي زجت بها قبل وصولها للدفاعات العراقية، ولم تحصد أي أثر من خطة إبطال مفعول حقول الألغام الأرضية. ورغم خسارة رأس الحربة في تلك المعركة إلا أن إيران كثفت هجماتها طيلة 3 أسابيع، ومع كل هجمة كانت تتلقى خسائر فادحة في الأرواح والعتاد دون إحراز أي تقدم على حساب العراقيين. حصن المثلث إبداع الهندسة العسكرية العراقية. على الجبهة العراقية رصدت الاستخبارات العسكرية العراقية تحركات مريبة للقوات الإيرانية، ولاحظت حجم الحشودات والتعزيزات على الحدود الإيرانية العراقية شرق البصرة. وعلى الفور أبلغت رئيس الجمهورية وقائد القوات المسلحة العراقية صدام حسين بحجم تلك القوات المعادية ونية إيران إطلاق عملية عسكرية تهدف للسيطرة على البصرة، مما دفع بصدام حسين لأن يعزز الجبهة الجنوبية بالمزيد من قوات الجيش والحرس الجمهوري العراقي. كما أمر بتركيز 3 فرق مدرعة هم الفرقة 3 و9 و10 كفرق مهمتهما شن هجمات مضادة تتزامن مع الهجمات الإيرانية. وكانت الهجمات المضادة تتم تحت غطاء من طائرات الهليكوبتر مي 25 الهجومية، والتي استخدمت لأول مرة صواريخ الغازات المسيلة للدموع والأعصاب، مما أعطى نتائج إيجابية للعراق في إبطال هجمات وحدات المشاة الإيرانية وإقصائها عن التحصينات الفردية والكمائن المتقدمة. أما الصدمة الإيرانية فكانت عندما نجحت قواتها بالوصول إلى نقطة الصفر والاشتباك مع القوات العراقية عند خطوط الدفاع، حيث نظمت فرق الهندسة العسكرية العراقية تحصينات دفاعية آمنة لأول مرة في تاريخ المواجهة مع إيران، الأمر الذي لم يكن في حسبان القوات الغازية. تلك التحصينات مقتبسة عن تحصينات النازيين لألمانيا الشرقية إبان الحرب العالمية الثانية، حيث كانت الخطوط الدفاعية عبارة عن 3 سواتر ترابية متتالية ومتصلة ببعضها البعض، وكانت القوات العراقية تتمركز ضمن ساتر ترابي على شكل مثلث متساوي الأضلاع تتجه قاعدته تجاه القوات المهاجمة ورأسه باتجاه خطوط الإسناد والإمداد. يتضمن كل مثلث سرية مشاة واحدة مجهزة برشاشات دوشكا من عيار 12.7 ملم وقواذف 7 بي، إضافة لمربض دبابة من طرازي تي 62 وتي 72 الدبابة الأكثر تطوراً في تلك الحقبة. كما زودت بعض المثلثات بمدافع الرشاشة مزدوجة من عيار 23.5 ملم. ساهمت التحصينات المثلثة في تماسك الجبهة العراقية، وأمنت طرقاً آمنة لإخلاء الجرحى وإيصال التعزيزات والدعم والذخائر واللوجستيات الأخرى، وأعطت حماية للجنود العراقيين من ضربات المدفعية الإيرانية. كما أن اتجاه قاعدة المثلث أتاحت للعراقيين التواجد بأعداد أكبر في المعارك المباشرة. نتائج العملية. بموجب تلك العملية سيطرت إيران على أرض عراقية صغيرة بمساحة 270 كيلومتر مربع، ولا تمثل تلك المنطقة أي أهمية للعراقيين ولا تعتبر مكسبا في تلك المواجهة،
في حين خسرت إيران ما يقارب 24 ألف قتيل من قواتها وأكثر من 40 ألف جريح. وتمكن العراق من 5700 مقاتل من قوات الباسج وقوات الجيش الإيراني. إلى جانب تلك الخسائر، دمرت القوات العراقية أكثر من 540 دبابة ومدرعة وناقلات جند للقوات الإيرانية، واستولى العراق على 80 عربة مجنزرة من ضمنها 28 دبابة إيرانية، إضافة لعربات الخدمة العسكرية والأسلحة الخفيفة والمتوسطة. وعن خسائر القوات العراقية في ذلك الدفاع الأسطوري، فكانت أقل بكثير بالنسبة إلى خسائر القوات المهاجمة، حيث خسرت 5600 جندي و1300 آخرون وقعوا في أسر القوات الإيرانية، كما فقدت 250 مدرعة من بينها 85 دبابة وطائرتي هليكوبتر. وبالتدقيق في نتائج المعركة لكل من طرفي القتال، يمكن القول أن عملية رمضان كانت عواقبها كارثية بالنسبة لإيران، التي كانت متيقنة من تمكن قواتها من احتلال البصرة وشق الطريق لاحتلال كامل جنوب العراق، بينما كان صمود القوات العراقية وإفشال أضخم محاولة هجوم إيراني دافعاً لاستمرار المقاومة وأساس المحافظة على حدود العراق طيلة حرب الخليج الأولى، والتي استمرت بعد معركة البصرة لأكثر من 7 سنوات. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لخطة الهجوم الإيراني واستراتيجية الدفاع العراقي؟